السلام عليكم. اليوم غادي ندويو على هاد لي كاتاستروف اللي تتشوفو قدام عينيكم، مثلا لي inondations في رباط et Salé. Est-ce que ce sont des choses يعني est-ce que c'est la fatalité ولا شنو هادشي اللي تيوقع ولا ils sont la conséquence نتاع الفساد. On s'est habitué que quand الناس تتموت في قمم الجبال مساكن هادوك les gens qui habitent les montagnes de l'Atlas, ça fait des années qu'ils sont en train de crever à petit feu, mais la misère était loin et on empêche les gens bien sûr d'aller là-bas pour photographier, surtout les journalistes étrangers et tout ça, ce qui fait ça se passait loin des yeux. دابا ولا هادشي تيجيكم تيوصل للمدن، يعني العاصمة نتاع البلاد، وباش بحال إلا الله سبحانه وتعالى بغا يوريوكم يقولكم ها نتوما تتشوفوا، لأن هاد لي زينونداسيون راه ils sont pas dus au hasard ولا يعني c'est la fatalité ولا راه كاين un système d'égout qui est vieux وراه les infrastructures يعني c'est quelque chose qui s'entretient. Il y a une part du budget de chaque ville qui est destinée normalement à l'entretien de l'infrastructure. Ça crée des emplois, mais c'est un travail continu. Quand tu arrêtes de le faire, tu as ce genre de catastrophe. المشكل في المغرب هو الفساد ولا كوربسيون. داك لو بيدجي تو لي بيدجي كاين اللي تيديرهم بجيبو، وهادوك هادوك ils se servent dans la caisse. Le roi هانتوما شفتو il a pris le contenu de la caisse depuis qu'il est monté sur le trône à les 18 ans وده باش يدير une banque d'investissement دومينيك ستروشخان. هاد دومينيك ستروشخان خصكم تعرفوا بعدا شكون هو، وبأنه راه عنده قضايا كتيرة في العدالة الفرنسية، يعني ماشي نتاع الفيول. هذيك القضية ديال الفيول ما عندها حتى شي علاقة بالاقتصاد، يعني هذيك أخلاقه يعني son comportement personnel، هذاك سي ان اوتر سوجي. حنا غادي ندويو على من الناحية الاقتصاد. راه كان وزير نتاع ميتيرون في الثمانينات à l'époque moi j'étais en France، وعرفتي مشهور بواحد لافراز تيقول لهم chaque jour quand je me réveille je me regarde dans le miroir et je me demande qu'est-ce que je peux faire pour l'État d'Israël. ها هو فاش تيجي qu'est-ce qu'il peut faire pour l'État d'Israël, pas pour un autre État. هادوك اللي تيقولوا لنا داك الهضره الخاويه مغربي ما مغربي راه خونا راه داكشي غير الهضره نتاع العلويين، لا بالكذوب والتخربيق. هو il se demande qu'est-ce qu'il peut faire. Ça veut dire c'est un sioniste militant et c'est un sioniste convaincu. C'est son droit. حنا ما قلنالوش، ولكن باش يجي أنا اللي بقى فيها هي أنه هذاك راه معروف وعنده كان في لامنيف من بعد ما فاش ما بقاش وزير نتاع ولا secrétaire d'État. Il était seulement secrétaire d'État sous Mitterrand، ما عطاش وزير. ولا مشاو ils l'ont casé في لامنيف، la mutuelle nationale des étudiants français. عرفتي هذيك c'est une grosse boîte، واخا غير les étudiants français، ولكن elle a un budget important، وهبط لهم على 200 millions de francs à l'époque.
وبقاو تابعينه في المحاكم وكذا شي 10 سنين وحنا تنسمعوه تيديوه للمحكمة وكذا. وعرفتي عنده دو بون افوكا وصاب كيفاش يخرج. ils s'en sortent toujours par vice de procédure. فهمتي واش فهمتوا شنو هو لو فيس دو بروسيدور؟ تيصيبوا شي حاجه في لي تيكست ولكن ماشي باغ جوجمون. il n'est pas innocenté وما عمرهم ما مشى حتى للحكم، تيخرج غير تيخرج بطريقه او باخرى. وفاش ما بقاش في لا ميتويال دي مون مشى وبدا ولا في الكونساي دادمينستراسيون دي فون ميتويال، عاوتاني وهبط لهم على واحد يعني واحد الحصيصة كبيرة دالهم وغبر. يعني هو سي ان اسكرو، هذه هي حقيقته. وفاش جراو عليه من لا ميتويال دي، فاش جراو عليه ولا ديريكتور دي فون مونيتير، سي ساركوزي اللي دفع باش حتى ولا ديريكتور دي فون مونيتير انترناسيونال. ايوا مشى لتما دار داكشي وجراو عليه، مشى لإسرائيل هو واحد لاسوسي نتاعو بغا يبدا تما اون بونك. شويه شويه وعاوتاني داك لاسوسي نتاعو لاحوه من واحد العماره تقريبا لو 24 ايطاج، لاحوه لقاوه مليوح ما عرفوش علاش، ولكن شي تيقول بانه المهم تما سي دي زافير يعني فينونسيير. غير باش نقولكم راه فين ما مشى هذاك كاين الدم وكاين الحبس وكاين المشاكل. عنده مشاكل ديما مع العدالة، واخا مشى لبلادو لو بيي qu'il considère comme le sien, Israël, dont il se demande qu'est-ce qu'il peut faire pour tous les jours. واخا مشى لإسرائيل تما راه لاسوسي نتاعو لاحوه، هو غير فلتوه رجليه وهرب ورجع لفرنسا. ايوا هي هاديك. ودابا جا هبط لكم على لي بيجو دو لا فامي، كاع داكشي اللي المعتوه السادس اللي خزن واللي سرق لكم، يعني راه داه لجنوب السودان باش يدير هاد لو فون دانفستيسمون. زعما هذا هو الظلم بعينه. وانتوما لا لا الانفراستركتور والناس تتموت كانوا غير المدارس والسبيطارات قالوا، ولكن دابا الماء ولا تيدخل على بلا اللي تيموت وما تيقولوهاش. هادي لانه وقعوا فيضانات كبار، داكشي علاش ولا داكشي تيخرج في لي ميديا ولي زيماج سو برومين ان بو بارتو دون لو موند. اما كاين اللي تيموت شاك جور غير بهذا. راه الفساد تيقتل، وراه رأس الفساد هو هذاك المعتوه السادس. واش غادي تبقاو تابعينه حتى لاين غادي تبقاو تابعينه؟ لا وهذا. انا تنشوف بعض المرات في هذا الناس غاديين ودايرين مظاهرة تيقول لك غنبعثوا رسالة لصاحب الجلالة. وشنو من جلالة هذاك؟ راه ديمون، راه ما عايش في هاد العالم، راه ما تعرفكمش كاع واش كاينين ولا ما. ها هو عايش براتيكمون. دابا من لو موا دوكتوبر دار لكم اشكاليه البلوكاج راه غير مسرحيه، خصكم تعرفوا داكشي. اخنوش براسو قال لكم الحقيقه، قال لكم من هنا للصيف انا ما غنبقاش في السياسه. يعني غادي تسالى المهمه نتاعو، لان هو اللي قالوا له بلوكي ما تبلوكي باش على ما يهرب لو كونتوني نتاع لا تريزوري نتاعكم. وراه داكشي دابا هرب. يعني انا بغيت نتكلم مع لي ريسبونسابل. كاينين شي وحدين داك لي زوفيسيل
الكبار وداك الشيء. أنا راه سبقتكم الأكاديمي، 77 كنت تما، يعني تنعرفو كاينين تما، كاينين في الحقيقة ناس رجال وكاينين ولاد الناس. كانوا عندنا دي زوفيسيي، واحد سميتو العلاوي مثلا، كنا تنسميوهم الشيخات في الأكاديمي، لأن كانوا سوسون دي جون غير لونيفورم المشية المخنثة وكذا، ولكن ما عمرهم ما تيمشيو لا للفرون ولا لأي بلاصة يعني، وغير. وهادوك هما اللي تيديرهم في دي بوست كلي باش يبرقوا، باش يوليو مفتش عام ديال كذا وهذا. ولهذا حق راه كاينين، ولكن راه كاينين عاوتاني دي زوفيسيي اللي ولاد الشعب واللي كي سون كومبيتون، يعني هادوك خصهم يتحركوا، يصفيو بعدا داك الشيخات اللي شادين لي بوست كلي واللي تيدافعوا على هاد الريجيم، لأن هادوك راه تيدافعوا انديريكتومون على إسرائيل. هادوك راه صهاينة في العمل نتاعهم، واخا هما تيبان لهم راه يدافعوا على البنتاغون، النجمة الخماسية اللي تتمثل الشيطان، وداك الراية اللي تيديروها في المحافل الماسونية، راهم تيدافعوا على إسرائيل هادوك في الحقيقة، ضد الشعب، واحد الشعب اللي مفقر واللي مجهل واللي دابا ولا تيموت بسبب هاد الفساد اللي داير هاد المعتوه السادس. راه لي طون، راه ما بقاوش الناس في العالم تيحملوه ولا تيساندوه وتيتسناوكم غير نتوما تكونوا رجال. راه لي طون اللي ناض فيكم غادي يساندوه من الدول العظمى تندويلك، لأن كلشي عدفو، لا أوروبا ولا أمريكا، عدفو داكشي، ما تيبغيوش تيشوفو فيه. وعلى هادي ماشي يتلاقاو معاه ولا شي حاجة، عرفتي شي 3 د المرات وساركوزي تيمشي لعند أوباما، فاش كان أوباما تيقول له أجي للمغرب فيزيتي للمغرب وكذا، مشى عندو حتى كلينتون قال له لا ما غاديش نمشي للمغرب. وفاش جا المعتوه السادس تقبلو جالس، دار له واحد ليميلياسيون ما تصورش، وما فهمش لأنه حمار، ما فهمش بأن راه تا في التالي شاف كلشي إلو يا دامي لو بيون في الصحراء وفي هذا، وعاد مشى تيبكي عند الخليج، حسابو الخليج راه كلهم هادو، كلهم غش مايت هادو، تيحسبوا راه الخليج على الفلوس، داك الفلوس راه ماشي نتاعهم، غيحيدوهم لهم ويصرفقوهم ويقول له سير في حالك، ولا يديروا لهم ان موفمون يطيح بإماهم، يبقاو يذبحوهم بالواحد. نوضو نتوما بعدا فضيو هاد الحريرة هذاك تكيوه، راه ما بقاش، صافي خصكم تكيو هذاك الملك وخوه وداك ولد الكارد كور نتاع الكارد كور، سميتو فكري هذاك، وداك أزولا يريبو على باباه داك لوطيل فين اللي جالس فيه في, في الصويرة هذاك، ديولو شي كاميوين تاع هادوك يهجموا عليه بالفيسان، يريبوه هو يدفنوه تما في داك لوطيل، وحروا بلادكم. راه هادشي اللي كاين، راه تنتسناوكم دان مومون ا لوطخ، هذا راه ما صافي، واش شنو تتسناو؟ تيبيعكم في السوق، راه دا الفلوس لجنوب السودان، الناس تتموت وكذا، وانتم جالسين تتنفخوا الصدر وكذا. مفتش العام، مفتش ديالاش؟ مفتش د لا ميزير. والمهم إلى الملتقى. السلام عليكم.
اليوم غادي ندويو على هاد لي كاتاستروف اللي تتشوفو قدام عينيكم مثلا les inondations في Rabat et Salé. Est-ce que ce sont des choses يعني est-ce que c'est la fatalité ولا شنو هادشي اللي تيوقع ولا ils sont la conséquence نتاع الفساد. On s'est habitué que quand الناس تتموت في قمم الجبال مساكن هادوك les gens qui habitent les montagnes de l'Atlas, ça fait des années qu'ils sont en train de crever à petit feu, mais la misère était loin et on empêche les gens bien sûr d'aller là-bas pour photographier, surtout les journalistes étrangers et tout ça, ce qui fait ça se passait loin des yeux. دابا ولا هادشي تيجيكم تيوصل للمدن يعني العاصمة نتاع البلاد وباش بحال إلا الله سبحانه وتعالى بغا يوريوكم يقول لكم ها انتم تتشوفوا لأن هاد لي زينونداسيون راه ils sont pas dus au hasard ولا يعني c'est la fatalité ولا راه كاين un système d'égout qui est vieux وراه les infrastructures يعني c'est quelque chose qui s'entretient. Il y a une part du budget de chaque ville qui est destinée normalement à l'entretien de l'infrastructure. Ça crée des emplois, mais c'est un travail continu. Quand tu arrêtes de le faire, tu as ce genre de catastrophe. المشكل في المغرب هو الفساد ولا كوربسيون داك لو بيدجي تو لي بيدجي كاين اللي تيديرهم بجيبو هادوك هادوك ils se servent dans la caisse. Le roi هانتوما شفتو il a pris le contenu de la caisse depuis qu'il est monté sur le trône à les 18 ans وده باش يدير une banque d'investissement دومينيك ستروشخان. هاد دومينيك ستروشخان خصكم تعرفوا بعدا شكون هو وبأنه راه عنده قضايا كتيرة في العدالة الفرنسية يعني ماشي نتاع الفيول. هذيك القضية ديال الفيول ما عندها حتى شي علاقة بالاقتصاد يعني هذيك أخلاقه يعني و son comportement personnel هذاك سي ان اوتر سوجي. حنا غادي ندويو على من ناحية الاقتصاد. راه كان وزير نتاع ميتيرون في الثمانينات à l'époque moi j'étais en France وعرفتي مشهور بواحد لا فراز تيقول لهم chaque jour quand je me réveille je me regarde dans le miroir et je me demande qu'est-ce que je peux faire pour l'État d'Israël. ها هو فاش تيجي qu'est-ce qu'il peut faire pour l'État d'Israël pas pour un autre État. هادوك اللي تيقولوا لنا داك الهضره الخاويه مغربي ما مغربي راه خونا راه داكشي غير الهضره نتاع العلويين لا بالكذوب والتخربيق. هو il se demande qu'est-ce qu'il peut faire. Ça veut dire c'est un sioniste militant et c'est un sioniste convaincu. C'est son droit. حنا ما قلنالوش ولكن باش يجي أنا اللي بقى فيها هي أنه هذاك راه معروف وعنده كان في لامنيف من بعد ما فاش ما بقاش وزير نتاع ولا سكرتير ديتا il était seulement secrétaire d'État sous Mitterrand ما عطاش وزير ولا مشاو ils l'ont casé في لامنيف la mutuelle nationale des étudiants français. عرفتي هذيك c'est une grosse boîte واخا غير les étudiants français ولكن elle a un budget important وهبط لهم على 200 millions de francs à l'époque
وبقاو تابعينه في المحاكم وكذا شي 10 سنين وحنا تنسمعوه تيديوه للمحكمة وكذا. وعرفتي عنده دو بون افوكا وصاب كيفاش يخرج. ils s'en sortent toujours par vice de procédure. فهمتي واش فهمتوا شنو هو لو فيس دو بروسيدور؟ تيصيبوا شي حاجه في لي تيكست ولكن ماشي باغ جيجمون. il n'est pas innocenté وما عمرهم ما مشى حتى للحكم، تيخرج غير تيخرج بطريقه او باخرى. وفاش ما بقاش في لا ميتويال دي مون مشى وبدا ولا في الكونساي دادمينستراسيون دي فون ميتويال عاوتاني وهبط لهم على واحد يعني واحد الحصيصة كبيرة دالهم وغبر. يعني هو سي ان اسكرو، هذه هي حقيقته. وفاش جراو عليه من لا ميتويال دي، فاش جراو عليه ولا ديريكتور دي فون مونيتير، سي ساركوزي اللي دفع باش حتى ولا ديريكتور دي فون مونيتير انترناسيونال. ايوا مشى لتما دار داكشي وجراو عليه، مشى لإسرائيل هو واحد لاسوسي نتاعو بغا يبدا تما اون بونك. شويه شويه وعاوتاني داك لاسوسي نتاعو لاحوه من واحد العماره تقريبا لو 24 ايطاج، لاحوه لقاوه مليوح ما عرفوش علاش، ولكن شي تيقول بانه المهم تما سي دي زافير يعني فينونسيير. غير باش نقولكم راه فين ما مشى هذاك كاين الدم وكاين الحبس وكاين المشاكل. عنده مشاكل ديما مع العدالة، واخا مشى لبلادو لو بيي qu'il considère comme le sien, Israël, dont il se demande qu'est-ce qu'il peut faire pour tous les jours. واخا مشى لإسرائيل تما راه لاسوسي نتاعو لاحوه وهو غير فلتوه رجليه وهرب ورجع لفرنسا. ايوا هي هاديك. ودابا جا هبط لكم على لي بيجو دو لا فامي، كاع داكشي اللي المعتوه السادس اللي خزن واللي سرق لكم، يعني راه داه لجنوب السودان باش يدير هاد لو فون دانفستيسمون. زعما هذا هو الظلم بعينه. وانتوما لا لا الانفراستركتور والناس تتموت كانوا غير المدارس والسبيطارات قالوا، ولكن دابا الماء ولا تيدخل على بلا اللي تيموتوا ما تيقولوهاش. هادي لانه وقعوا فيضانات كبار، داكشي علاش ولا داكشي تيخرج في لي ميديا ولي زيماج سو برومين ان بو بارتو دون لو موند. اما كاين اللي تيموت شاك جور غير بهذا. راه الفساد تيقتل، وراه رأس الفساد هو هذاك المعتوه السادس. واش غادي تبقاو تابعينه حتى لاين غادي تبقاو تابعينه؟ لا وهذا. انا تنشوف بعض المرات في هذا الناس غاديين ودايرين مظاهرة تيقولك غنبعتو رسالة لصاحب الجلالة. وشنو من جلالة هذاك؟ راه ديمون، راه ما عايش في هاد العالم، راه ما تعرفكمش قاع واش كاينين ولا ما. ها هو عايش براتيكمون. دابا من لو موا دوكتوبر دار لكم اشكاليه البلوكاج راه غير مسرحيه، خصكم تعرفوا داكشي. الاخنوش مع اخنوش براسو قال لكم الحقيقه، قال لكم من هنا للصيف انا ما غنبقاش في السياسه. يعني غادي تسالى المهمه نتاعو، لان هو اللي قالوا له بلوكي ما تبلوكي باش على ما يهرب لو كونتوني نتاع لا تريزوري نتاعكم. وراه داكشي دابا هرب. يعني انا بغيت نتكلم مع لي ريسبونسابل. كاينين شي وحدين داك لي زوفيسيل
الكبار وداك الشيء. أنا راه سبقتكم لاكاديمي 77 كنت تماك، يعني تنعرفو كاينين تما، كاينين في الحقيقة ناس رجال وكاينين ولاد الناس. كانوا عندنا دي زوفيسيي، واحد